بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أسألك بأعز من ناجاك وأفضل من دعاك أن تمطر على قلبي شهاد بعطفك وسحائب رضاك وتلقي فيه حلاوة ذكرك وتيقظه من غفلاته حتى لا يشاهد سواك وتثبته على طاعتك وتقويه على تقواك يا من تحسنت الأشياء ببهاء جمالك الأقدس وازدهت بظهور سنا آتنا لبنا من رحمتك وارزقنا نور نمشي به تنجلي أماله تكاتف الظلمات وتتضح به مناهج السعادة وسبل الخيرات وقدنا ما مضى ولإخواننا فيما هو بحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم توكلت على الحي الذي لا يموت أبدا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أثنيت على نفسك سبحانك لا يحصي ثناء عليك إلا أنت سبحانك لا يوحدك حيث كنت إلا أنت سبحانك لا يدركك كيف أنت إلا أنت سبحانك لا يعرفك حيث أنت إلا أنت سبحانك لا يعلمك أين كنت إلا أنت سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق السماوات
وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون أإله مع الله تعالى الله عما يشركون لا إله إلا الله أعلى من كل شيء لا إله إلا الله أغلى من كل شيء لا إله إلا الله أطيب من كل شيء لا إله إلا الله أقرب من كل شيء لا إله إلا الله أكبر من كل شيء لا إله إلا الله أظهر من كل شيء لا إله إلا الله ليس كمثله شيء لا إله إلا الله ليس قبله شيء لا إله إلا الله ليس بعده شيء لا إله إلا الله ليس فوقه شيء لا إله إلا الله ليس تحته شيء لا إله إلا الله ليس معه شيء وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا قدير إلا الله لا والهفوات لا إله إلا الله في جميع اللحظات لا إله إلا الله على سائر الحياة اللهم يا من ألهمتنا النطق بلا تقبل منا الإيمان بلا إله إلا الله اللهم
إله إلا الله. يعصم منا الإيمان بلا إله إلا الله. اللهم يا من عرفتنا بفضل إله إلا الله. اجعلنا من أهل لا إله إلا الله. والحمد لله رب العالمين.